سلام كورات خطاتلتي بزلخم وخينكم نزا فيديو تريو بملؤكم سلامكم بزح ترفي بلالي نزا چانالي حدش تزخونكم سبسكرايب بمقوار بيتسو كونو نزا فيديو كعا لايك بمقوار جمروا لما عنتي هزلكم زمزاخو فيديو كم زتريو لكم أنا أرسوان قعزنا نامنتايو نابز تولد كله مالت نابز عاو خلو سفريو مالتيو عود آمد سلا زخون لوت أقولنا نخنسرح همزي أنا أرسوي نخدلنا ناخد كوجن أنا زلخو مندر السفر ناخريكم بتلي عود أخي جزاخ جز دلي تبلع أحوات سلا زلخن حدا قعدا جبريل تبلو كل جزنا دا جبريل أبيو تبلع سبع سلا زلخم دا جبريل ناخد كل أجر من قدي كريكمي بتي حدا جت أرئيكم نيريه زخعة سبا فابريكا ماي مالتيو من قد ترجع ناخدكو كرئيكم أب عداق حموس يدا جبريل تبهال تك عداق حموس كن أو زمندر كجزءات دلا أتمندر بتعمي تدلاي كباري خعة كوخعة سفحيو واقو خعني هذه بتعمي خبار مالتينا زرو تا ختما خنت تريا الله خنت مسل بتعميا قنجو تدلاي بوتايو بتلي أو زحزني أخو خباب خعة بتعمي تدلاي بتعمي خبار مالتيو بزقات أمي مريت كتجزء حاسة زلوكم سوات حزي منأسي يعدلو سلازخونو تقادلتي منأسي من يوم يكون منأسي سلاز عدلو عدلا سلاز تجمره أتمنى سيك عاد شت بزح سلازخونة مالت حزي كم تتفلتو ناي عادنا نرو كبد الولا سلازخونة بزح مريتو قصر زحاسب سب يلن ما زحتو أسب درو تقبلو مسي درو نمشت أيوم زقرو ولو مالتنا من الوقت تزعدل زي خيب نتقوم نبيت سوكم أما خرو أو عداق حمص عدلا تجميرون يوم من الوقت بكالوت عدتاتون يهليو إلي حاسب بزخونة نبيت سوكم أما خرمو حزيز عدل زي تتقوملو بقناش واقع خركوي خوليو اتناي من أسي مريتس حقاو دي تايتو لسوات كتهلو تخيلهم بحقي بمنجستي ناي من أسي بوت أستعدل كشوت فوق يكونن موزحتو أسوجن ياو يجزئيو يتقاملون يو مالتيو أتي كاوز زجدده زي حقاو بوتاجن كم يمثلكم كم تقدم حز على الكوكب سبات حزي منقست سلز وصلوا قفح مريث زلوا مسعر زلوا قل زلوا سب منقستنا وسده يعدلوا له المناسي مالتيو حزي توم سو مريث كعتاي جورو مثلكم يشطوا منقست خي وصلوا لهم يشطوا ورقات كي حازلو حقاوي بمنقستي حقاوي النوتو خي رقاقصة يشطوا مالتيو إنا حد سوكا حقاو موسيلو زجزئلو مستجزئجن ناب زي تدلي قوتا تيوزئتها مالتيو سلازي حواتي معري حقاو النوتو الرقاقصو مالت ورقات زي حازلو كاب مريتهم كاو قراتهم كاو سعروم اندحر دا أزشوتو خوينهم كما يونقات آلسي تقري مصدو أيه مصنزل بدن بغيركم الرقاقصكم حتوتو مالتيو أيكون ندخوم عينة مريت حواتي معري سدت كين كاتجزء بشمسة تجزء وعلى بزح قوتة تندي زلوا بزخنا جن تي زي حقة ومخانون وعلى جن أو فتناس لزخنا أرجعيزكم جزء مالتيو كاو خاء زعد الذيات تقوم لا أبزل لهم هالهم بوتا من الوقت أنا علاج حمص يعدل له مخانو منا بكناش يشد ولو خمس خنا يسمعه كم زعدل له رأيه جن ناب عداقا جن بقى بقناش يشد ولو خمس خنا يسمع لهنا حتاتو طيقو كيوم نتقوم أو سدز لهم أحواتي جزان مجزاء ولا تتجيركم لي تلقحهم كسيركم كتكفلوه زعد الذي آخيتهم نتقوم مالتنا قد على خمت زرعكم وجزا بحد جزء قليل زبله خبر سلازخل زحزي أو كم زعينة عدلات جن تتقومون له سبعة ما خلوكم يدلي بزخنه دا جبريل بيون تولو هيهو دا جبريل نزي مسل مالتيو مأخل ما سألت أنيا مكلاكيا أو تقولو إذا تريو لهم فيش نفيت مكلاكيا يو كدا جبريل نعداق حمص نختم عداق حمص مالتيو أنا 10 دقيقة يا توصل لي بأجري
ቀረባያ ማለት እዩ እና ከምቲ ዝበልኩኹም ኣብዚ ቦታ ብጣዕሚ ተደላይ በተለይ በዚ ትርእይዎ ኣለኹም ቦታታት ብጣዕሚ ክባር ማለት እዩና እቲ ከተማ ናብኡ ገፅ ስለ ዝሰፍሕሎ ብጣዕሚ ብጣዕሚ ክባር ብኡ ገፅ ማለት እዩ ብቻ ሕዚ እንድዒ ኣብ ምንታይ ደረጃ ከም ዝኾነ ምናልባት በርግጥ ዋላ ሕዚ እቲ ናይ ጠረራ ጥራሕ እዩ ተቐነሰ እምበይ ኣውዚታት መንደር ኣውዚ ሓደ ሓደ ናይ ከተማታት መንደር ዝቕንስ ኣይመስለንን እቲ ናይ ጠረራ ዝቕንሰሉ ምክንያት ግን እንታይ መሲልኩም እቲ መንእሰይ ስለ ዝዕደሎ ተጋደልቲ ስለ ዝዕደሉ ኣለዉ እሳቶም ከዓ ንሓደ ሓደ ነገራት ስለ ዝደልይዎ ወዲያው ከንጥርዎ ክሸጥዎ ስለ ዝደልዩ ክቕንስ ይኽእል እዩ ኣብኡ እውን ቅናሽ እዩ ዝኸውን ማለት እዩ እና ነዚ ይመስል ሓንቲ ሓፍተይሲ 900,000 ሲ ንሰለስተ ክላስና ንሓንቲ ሽንቲ ቤት ሲ يأخلن ندي يخون مسرحي تاخجبر بجا خملسلي زالتنا حفتي نيرانا ناي جزا نجر كم يمثلكم حواتي معاري كندزي أكل يلكاخت قمت بطعمي يخبد أنا نوعلو قدم جزا مسرحي تاي بالنيرسي بقى خنده يأكلنا والكو سباتي تقيق نيرا قالي 600,000 ونقالي 500 ودينا ونقالي قالي بقى حند خلاصي كندزي لخونت كلاسس كندي بلوكوتي أكلنا والكو خعيط كندي حصاي أكلنا والكو يطيق ومو كالكوليتنا قور كأنا خعا دمر يوع النيرة مالتيو كاو أنا 500,000 ديو 400,000 يدميرة يا نيرة نتاقزا مالتيو دحرقن لعلت زدمركو يخوينو إنا بحاطي روسي كندزي يأكليو إلكا بحدا جيزي وسنا بيلكا تقومت نجر أيكون ناي جزا نجر حدا ببجزؤو تمسرحي يفلاليو أوحوت يوسخ يقنس لزخنا كندزي أكليو إلكا قمت بيلكا كتقومت أي تقلنا حواتي معاري مالتيو جين كابن دوندو أسرحيون لو حواتي تاخجبر كندزي أخلون دو خابتولي كندو إذا أكن دحر أهاليكو سؤال كجمريو مالتيو سؤال كجمريو مو سرحي تصفف زولا خلاص كيك سرح تخوني خي هاخ عنا سرح كتوسخ اللي خطوقودي لكي جنزو حسكا سوق كمال جن مسرحي حيش يزول حافتي معاري مالتيونا مش شنتيوتو سي كندي تودق مسيلكم أو عداق حمس بتلي حزي المقعاتية سلسته بسلسته 35,000 بر إيلومني مالتيو 35,000 بر مقعاتية طرح زبالتية كاو بقمت كعا تي مسرحي ناي إيدوم زبالة خا شومنتا وي 10 يود يوم إيلومني بقمت يزي كاوت مسارحتات كعلو تندينو امني يدليو سمينتو يدليو تنجا يدليو ازيتاتون اللونا انا خمز قمت كوا شنتيويت نبعلا 120 وي كعا 100 قالة تود إيالي حاسب مالتي شنتيويت ليلاقوا سلازي بزي كالكوليت بيركي بتسبحات ناي جزاخم كل نجر انتنيلكي كتقمت تخيلي خي جن ارقد أنيا خوينكا كندزي يأكلي موالكا أي كالن حافتي معاري مالتيو بنقراتنا يزو فيديو نايت مال عربي نيرو عرب سقلت كم زترئيو لكم حيال ماي وقعو نيرو حانت جيزيسي ساعة ديش تقباب زخونس حيال ماي وقعو عداق حاموس دحرقن قديفوم صحي قوينوم يومنا ساعة ديش تمنا من زخون كبابقن أمي دس سبل ماي وقعهم نيرو مالتيو أزي زتولد كله زعاو كل سفر أزي مسل زتولد كلهم قن عليلون ديو جنزي زعاو كل سفر بتعم هذا ميزنا فوق 5 تريو لكم أزي هذا مو يكعزون حدا عداك حمصي بهال هذا مو لومي خم قدمي لان بتعمي يا زنيتا فوق بفوق يا خوينا 5 تريو لكم دس بهالي إزي زنابنا زنبيو دس لود زناو نيروسي زناو كرئيه دق وصيه كندي تجفجفي مسلكم نعقاتكم نمرأي أب دق خوين كامتشم زناونا عدي ماي ناقع اختر اقل دس اندي لكا يهو أنا خرئيكم ناتزوتكو يغارب سألكم لكو مالتيو شاقن تزعاو خلو سفر زيو بتعمي دعاو خالو بوتاسي بتعمي النافقكا أنا أوزي ياو تقري يغنن لكو ما يصحاحي لو من اشتي وقع بلوم دسلو لخاس كعات حي كوينوم مالتنا أوزي 5 تريو لكم إذا قلنا نيتي دولكم إزي آيا بتعمي دسبل قلنا مالتي 5 تريو لكم أنا أوزي تزي تقنينا زي تقننكو
ኣይመስለንን ብእውነት ቀደም ተምሃሪትና ሃለኹት ሒዘ እንድሕር ደኣ እዚኣ ዘይቆኒናስኒ ካሊእ ሰብ ተቆኒኑንስ ሕማቅ ቁናኖ ዝተቆነንኩ እዩ ዝመስለኒ ልምዲ ይመስለኒ ብዝኾነ ግን ክሳዕ ሕዚ ጎዝ ቆናኒት እያ ግን እስኪ ክሓተኩም ኣሕዋተይ ማዕረይ ሕዝሲ እንታይ ተባሂሉ መሲልኩምስ ቀዳሚ ሰንበቲ ኣይትቆንና በዓል ኣይትቆንና ተባሂለን ኣብ ቤተ ክርስቲያን ተገዚተን ማለት እዩና ሕዚ ብቁኖ ዝመሓደራ እኒዋ ኣብዚ ተቆኒነዋ ብዝኾነ ኣብ ርሆት ኣብዚ ኔክን ስልክ ቁፅሪ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ፅባቐ ይብሎ ማለት እዩ ኣብዚ ኔክን ስልክ ቁፅሪ ደው ኢልከን ረኸባዋ ብዝኾነ ግን ሰሪሐን ደቀን ከዕብያ ዝደልያ ብዙሓት ቆነንቲ እኒአዋ በቲ ቁናኖ ዝመሓዳደራ ብዙሓት ቆነንቲ እኒአዋና ሕዝስ ኣነስ ሎማዓንቲ ዓርቢ ክቁነን ይሓሰብክዎ ነይረ ቀዳም ተቆኒነ ንሰንበቲ ሓስዮ እየ ነይረና እስኪ ሓጢያት ድዩ ህሲ ሓንቲ ሰበይቲሲ ቆኒና ደቃ ተመሓደረትስ እንታይ ችግር እኒአዎ ማለት እዩ ሓጢያት ድዩ ካብ ሱቕ ኢልካ መዓልሲ ሰሪሕካ ደቅኻ ምጥዋር ህይወትካ ምምሕያሽ ኣይሕሽንዶ እስኪ እዚ ኣብ ኮሜንት ጻሓፉልኝና በቤተ ክርስቲያን ተገዚፍና ኢና ኣይንቆነንን ኢለን ማዓት ወረፋ ንሃለየ ማዓት ሰብ ከይተቆነነ ይውዕሎ ወይ ከዓ ተጨናኒቃኒ ኣነ ዝዓርቢ መዓልቲ ጥራሕ ማለት ኢና ከመይ ትርእይዎ እስኪ ኣብ ኮሜንት ጻሓፉ ሓጢያት ድዩ ሰሪሕካ ምብላዕስ ሓጢያት ድዩ ኣሕዋተይ ማዕረይ ብዝኾነ ኮሜንት ጻሓፍለይ ኣብዚ ኣርሲ ወይ ከዓ ትቀራረብላ ፀጉራት ምሽጥላ ክትቁነን ሃውዚ ተቆነንላ ኣርሲዬ ይሄው ደስ እኳ ይበላን ነይሩ ግን ኣብ ዳኣመት ስለ ዝኾነ ክትቁነን እምበር ከምዚ ሓድሽ ቁናኖ መቸ መስጥም ስለ ዘብለካ ፅለ እያ ተብሎ እዛ ሰፈርና ግን ረእይዎ ሕዚ ማይ ገዲፎም ፀሓሕ ኢሎም ደስ ክብል ደመና እኒኦ እውይ በስመ ኣብ ኣነ ከምዚ ብቪድዮ ክሪኣ ንሃለኹ እኳስ ብጣዕሚ ፎቶያ ናፊቐያና ዕዳጋ ሓሙስ ፎቅ የለን ትብሉ ሰባት ረእይዎ ክንደይ ፎቃት ይስራሕ ኣሎ ቆንጆ ቆንጆ በተለይ እዚ ብታሕቲ መንደሪና ደስ ልብል ፎቃት ይስራሕ ኣሎ ደስ ልብል ገዛውቲ እውን እኒኦ ከምቲ ትርእይዎ ኣለኹም እዚ ሰፈርና ይመስል ማለት እዩ ንመቐለ መውፅኢ ዕዳጋ ሓሙስ መጨረሻ ከባቢ ነዚ ይመስል ሃዳሙና ማለት እዩ ምናልባት ደቂ ዕዳጋ ሓሙስ ዓደይ ተሃሊኹም ከዓ ይኸው ትዝታኹም ቅስቅሰልኩም ኣለኹ ብዝኾነ ሎማዓንቲ ዝነበረ ቪድዮ ከምዚታት ናበልና ወዲእና ኣለና ኣብ ካሊእ ግዜ ከዓ ሕቶታትኩም ሒዘልኩም ክመፅየ ምላሽ ሒዘልኩም ክመፅየ በዓል ተፀበዩ ዞም ኣሕዋተይ ማዕረይ ካብኡ ሓድሽ ነገራት እውን ሒዘልኩም ክመፅየ ምብርታዕኹም ግን ኩሉ ግዜ ኣይፈለየኒ ሰናይ ኮሜንታትኩም ከም ትልምዱ እውን ኣይፈለየኒ ዞም ኣሕዋተይ ማዕረይ እና ኣብዚ ኣርሰዋይ እውን ተቆኒና ከምዚ ትርእይዎ ኣለኹም ሕዚ ገዛና ክንከዲና ማለት እዩ ውዕሎ ከምዚ ነይሩ ማለት እዩ